Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on va vivre un autre module, ce qu'on appelle VRD. C'est quoi VRD? Le module est très important. Parmi les modules qui sont la filière de génie civil et puis l'architecture. Donc les filières de conducteur de travaux publics, la chef chantier, la descente au bâtiment, la grosse œuvre qui sont. D'accord? Donc, mais l'architecture, c'est le quatrième année, qui بداو ياخذوا واحد الفكرة على هذا الموديل. داكور. دونك هذا الموديل هذا حتى الدوزيام اني تقراو فيا جيني سيفيل فيه 6 لي شابيتر. دونك في البروغرام ديالنا كتقراو فقط 4 مي لي زوطخ لي دو شابيتر 5 و 6 ما كايناش في البروغرام، حيت كاينه بحد ذاتها اوتر سبيسياليتي. دونك غادي نشوفوا هاد الشابيتر قبل. الوغ قبل ما نبداو بعدا سي كوا في ار دي، اش كتعني هاد في ار دي؟ كتسمع هاد الموديل في ار دي اش كتجيك في بالك؟ VRD, c'est quoi VRD? Donc, V, abréviation de la c'est-à-dire voirie, R, réseau, et D, divers. Donc, voirie et raisons divers. الطرق والشبكات المتنوعة. أنت ما كدوزش غير طريق كتقرا على الماء دايس والضوء، تيليكومونيكاسيون مثلا الغاز وكاين اوتر كلاسمون ما كاينش في البروغرام ديالنا، ملي كيقراو شي فيليار خارج المغرب، حيت المغرب مازال انت كتعمر بوطاغاز ما دخلكش هاد الشابيتر هادي ما كتقراهاش. ما عنديش شي فكره عليه، مي ان شاء الله الرحمن الرحيم الهدف ديالنا من هذه القناه اصلا ما كنقراوش غير من اجل البروغرام، كناخذو اون جينيرال كنديطايو كناخذو تو لي زانفورماسيون تو سكي عنده علاقه بالباتيمون طرافو بوبليك اي بوي ولا سيرتو لا جيني سيفيل لو جيني سيفيل فيليير. دونك ان شاء الله الرحمن الرحيم انا ناخذ ديك الافكار ونجمع لي زانفورماسيون على الغاز نبارطاجي معكم هو لا تيليكومونيكاسيون شابيتر 5 و 6 مي لي 4 شابيتر اللي ورا غنقول لكم شنو هو. Donc VRD c'est-à-dire voirie et réseaux divers. الطرق والشبكات المتنوعة. كيدوز الماء، كيدوز الضوء، كيدوز الغاز، كيدوز التيليكومونيكاسيون، كيدوز الماء الشتا ديال الواد الحار. غتعرف اليوم سي كوا لي تيب دو شابيتر، سي كوا لي زوبليفيا لي زوزي. فوالا. هاد الموديل هذا فيه 6 ديال لي شابيتر، 6 دي شابيتر، 6. شنو هما؟ Donc, chapitre الأولى، الثانية، الثالثة، الرابعة، الخامسة، السادسة. كتب معايا نسي ولا مادموزيل. هانت شابيتر الأولى اللي كتبدا معايا شنو هي؟ شابيتر الأولى هي AOP. اش كتعني لا AOP؟ لا AOP c'est-à-dire alimentation d'eau potable. تغذية الماء الصالح للشرب أو سكون أبيل الماء العذب، الماء اللي كتشربو. كتقرا كيفاش كيتستري هذاك الماء ملي وصلت عندك الروبيني، شنو هما لي زيتاب اللي مر منهم من ستاسيون دو تريتمون حتى وصل عندك نتا الروبيني، شنو هما لي تيب دي ريزرفوار اللي تستعملو في داك البروجي باش يوصل عندك الماء، لا بريسيون انسي دو سويت. دونك دوزيام شابيتر constitué l'assainissement. L'assainissement. التطهير ديال اش؟ فيها دو بارتي. هاد لاسينيسمون فيها دو بارتي. كاين لي زو
pluviales. وكاين لي زون usées. فوالا مياه الأمطار ومياه العادمة أو المياه الميتة أو المياه الغير صالحة لا للشرب لا للسقي. يقولوا سكون ابيل بالدارجة الواد الحار. دونك هما لي زون ايزي مياه مستعملة كدوز هي ديجا كدوز هي في لي طواليت في لي باسان كتكون ديجا هي في الحمام صال دو بان كتخرج. دونك كل واحد وعنده الكوليكتور ديالو. نشوفو في اوتر فيديو ان شاء الله حمراين سي كوا الكوليكتور كوندويت. دونك لي كانو لا ديفيرونس اونتر تير. دونك لي زون بلوفيال اي لي زون ايزي. Quatrième chapitre, ou plutôt, troisième chapitre. شنو هي؟ لي فواري. الرضا حنا دخلنا في لي فواري. لي فواري. طرق انواع لي تيب دي فواري. لي تيب دي فوا. ماشي لي غود، لي غود اوتر موديل. هذا تابع في ار دي لي فواري. فوقاش كنقولوا غود وفوقاش كنقولوا فواري. دونك لي فواري كيكونوا في المدينات. دونك نشوفوا لي تيب دي فواري. كاتريام شابيتر. شنو هي؟ l'éclairage public. الإنارة العمومية. بواد ديال الشانطي. الطريق اللي تصوب ديك الفواري كتصوب نتا في لوتيسمون هذيك ماشي غود كتسمى فواري. اي تجزئه صوبتي فيها الطريق كيتسماو لي فواري. مي داك لا الفلوتيسمون ولا في الطريق خص ضروري كليراج بوبليك الاناره العموميه. اي فينالمون او بلوتو cinquième chapitre chapitre 5 قلنا هي فيها la télécommunication, les communications, et finalement, sixième chapitre, chapitre 6, le gaz. Donc, monsieur la mademoiselle, avec le programme. هادو بربعة، هادي شابيتر بربعة، هادي الثانية والثالثة والرابعة، السانكيام والسيزيام مسيو، والما تضبط معايا إن شاء الله كاتر شابيتر، وكون أنا إن شاء الله خديت واحد لي دي زانفورماسيون جمعتهم على شابيتر 5 و 6 بارطاجيو معاكم افيك بليزير. حيت شابيتر 6 دونك مازال ما كاينه في البروغرام المغرب، مازال ما كندوزو لي غاز في لي كانو، مازال البوطه كتعمرها ما كاينش الغاز دايز في الديور. مي في لي زوطخ بي كاين كيقراو في البروغرام تيليكومونيكاسيون اللي عندها علاقه بالريزو، سوا الويفي سوا ديال التليفون سوا الفاكس كيكو سوا في حد ذاتها في ديالك كيقرا جيني الكتريك. انت ما كتقراش الكتريسيتي، كتقرا اكليراج بيبليك في النار عموميه. الكتريسيتي راه في حد ذاتها راه تخصص اخر، حتى جيني سيفيل كتعرف الكليراج بيبليك اش كتعني. التليكومونيكاسيون كذلك كتخرج انت على ريزو انفورماتيك ديفلوبمون انفورماتيك الملتي ميديا، كتقرا التليكومونيكاسيون غير واحد لونيدي باش خرجتي وخدمتي في داك انت كون كجيني سيفيل تخدم في شانطي تكون عارف تو لي ريزو اللي كاينين، ريزو لي فوالي اي ريزو ديفير. هادو تكون ابيل ولا السميه ديال هاد الموديل تكون عارف. دونك هادو هما لي 6 شابيتر اللي كاينين في هاد الموديل هذا. ان شاء الله حنا راح الفيديو الجاي غنبداو في الشابيتر الاولى او بي اليمونطاسيون دو بوطار. دونك يقول لك او بي بلا ما حتى يقول لك اليمونطاسيون دو بوطار، تفهم معايا بان كتعني اليمونطاسيون دو بوطار لا او بي. دونك نشوفكم في الفيديو الجاي، شكرا على المشاهده، تبارك الله عليكم.